السلام عليكم، السلام عليكم. Toujours كيما مداري، جديد من المملكة العجيبة bien sûr اللي عندها 12 قرن. ننصحكم تكملوا الفيديو حتى النهاية parce que راه كاين واحد الزنديق غادي نردوا عليه بإذن الله. هذا رحالة marocain راه قلبوه des Ivoiriens، روح يشري كارطة تاع اتصالات، يعمر انترنت، لقاو هادين يعني ويهضر معاهم. سمعوا مليح شا قالوا له، يعني سبحان الله يعرفوا يلصقوها غير الجزائريين. Toi, tu es où? Moi, je suis marocain. Ah, Marocains sont racistes, hein. Marocain raciste. Ah oui. سمعتوا شا قالوا له؟ Les Marocains racistes، c'est-à-dire المروكي عنصري. وشفنا الفيديوهات تاع العنصرية عفوا وانتشرت بقوة. من العجيب والغريب في هذا الزنديق، سمعوا شا قالوا له، شا قال لهم. Oui. Pourquoi raciste? Ah, ce n'est pas bon. J'ai Attends, attends, je notre t'explique. collègue. Attends, je t'explique l'histoire. Je t'explique l'histoire. C'est une bonne étude que je vais te donner. Quand vous voyez un Algérien, un Marocain, on a le même visage. Mais ça n'a rien à لا ود عمي، الخنشوش تاعنا والخنشوش تاعكم ماشي كيف كيف خو. voir. Ok. انا كي نشوف مروكي نعرفه باللي مروكي، لو كان تحطه لي ما بين 100 ولا 1000 جزائري يبان في الكماره تاعه باللي c'est un Marocain. Les Marocains ont tous une éducation royale. أوب C'est أوب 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 أوب. شوف يا سيدي، كتروح تربية الملوك، ها يعني كاع الشيء اللي راه صاري عندكم والتبهديل والفضايح وراك مسميها تربية الملوك. هذه تربية الملوك. انا راني نخمم كيفاش راكم لو كان ما جيتوش تربية الملوك. شوفوا هنا la réaction تاعها كي دايروا. pour ça qu'on accueille nos frères africains de tous les pays. يكذب. D'accord. Si aujourd'hui tu vois au Maroc qu'il y a du racisme, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Peut-être qu'il y a beaucoup d'Algériens que vous, vous pensez que مسحها في الجزائريين، صاي انا نعاودها لكم. c'est pas vrai. Peut-être qu'il y a beaucoup d'Algériens que vous, vous pensez que c'est des Marocains. Oui. Alors la vraie question à demander la prochaine fois, c'est est-ce que tu es Algérien ou Marocain? Si te سبحان الله، على بالك قوم والله لا مرضى، قسما بالله العلي العظيم لا مهابيل بالجزائر. وسبحان الله كي انا شافت الفيديوهات تاع العنصرية، يعني ماشي غير انا اللي نشرتهم، بل المئات ولا الالاف انتشروا يعني بسرعة في مواقع التواصل الاجتماعي، خاصة يعني كي خسروا كأس ديال l'Afrique وبقى فيهم الدين، خرجوا الزعاف les Africains. شفتوا هذوك الفيديوهات déjà راني بارطاجيتها معاكم. دروك نروح نوريك العنصرية تاع الجزائريين كي دايرين. هذه لاعب من بوركينا فاسو نظن، لعبوا ماتش، ما على باليش النادي شكون هو، لاعبي مولودية الجزائر راحوا داروا عنده زيارة وراها العنصرية. ها ها ما لاعبين مولودية الجزائر داروا زيارة السيد تبليسة، داروا له زيارة وراها العنصرية. ها تبليسة، هما الجوارة جاو زاروه، هادو لاعبين مولودية الجزائر les Africains. أين هي العنصرية؟ وراها العنصرية، هذه عنصرية؟ سبحان الله والله العظيم. Ah, ça risque de revenir plus fort, Inch'Allah. Ça fait plaisir والله، ça fait plaisir. داروا معها صورة تذكارية. Ça fait du bien, ça fait du bien, parce que c'est la réalité du football. Voilà. C'est pas, il l'a fait, c'est pas effray, donc il l'a fait pas exprès, donc c'est la réalité du football, c'est ça. Merci. النادي اللي لعبوا contre ليه سموه نادي سانت ايلو لوبوبو تاع الكونغو. Merci, en tout cas, merci. ولاعب J'espère vous revenir dans de meilleures conditions. D'accord. والله ça fait plaisir. هذه وراها العنصرية، تحوسوا تلصقوا غير دزاير غير دزاير غير دزاير، لا حول ولا قوة إلا بالله. أروا نشوفوكم، شاكم نشوفوا العيشة الضنكة اللي راكم عايشينها في المملكة الشريفة bien sûr اللي عندها 12 قرن. أصغر خويا الجزائري، شوف واسمع بودنيك، تلاميذ راك تشوفها هما les camions يرفدوهم في شاحنات تاع الفضلات. لا حول ولا قوة إلا بالله. هادو عندهم مملكة شريفة، والمملكة الشريفة تاعهم عندها 12 قرن، وهما ربيع العالم، وعندهم ملك يشوفوا في القمر. حليتوها وما جاوكم من الاخر، ولاو تيهزوا وليداتكم بالكاميو ديال الزبل. آه لطيف يا ولاو لطيف. تيعفسوا علينا بمعناها الحقيقي، أي. ولاو أي. كيدلونا بمعناها الصريح. Des gestes nets اللي تيقول لك ها شنو كتسوى عندنا. وشوف هادشي راه ماشي تكبير ولا تضخيم لهادشي، لانني تنعرفكم، لو انكم كنتوا راضيين بهادشي اللي درتو غتنشروه، غتقولوا بانه يا ودي حنا ديبانينا، يا ودي حنا وليداتنا ما لقيناش فين يمشيو وهزيناهم وحطيناهم في الكاميو اللي تيهز الزبل وتيهز الزعتر وتيهز الرملة وتيهز اللي كان. ولكن لانكم عارفين بان داك الشيء بصح شت قارع من دولة، يعني لي تلميذ المعلم تاعه قال لهم كتبوا لنا تعبير ولا كتبوا لنا الأحلام تاعكم عبارة عن تعبير، والآخر قال له حلمت باللي أمير المؤمنين محمد السادس دخل الحبس ولا مات. السيد لغاو المخزن، قالوا له هاش حلم، طاوى عامين حبس. التلميذ شاد قارع ما بلاد ولا دولة ولا مملكة، يعني شاد قارع منها باينة غادي تشوف منها العجب العجاب. نزيدو هذا السيد يدير micro-trottoir، ما على باليش انايا، toujours تزاير. المواقف تاعهم ضد الوحدة الترابيه وضد غير مسألة ديال الحسد وصافي. حنا ما مانيش عارف علاش ما حنا علاش نحزدوكم، زعما شا عندكم حاجة يعني exceptionnelle؟ شا هي الحاجة زعما اللي عندكم باش الجزائري يحسدكم؟ والله العظيم خوتي الجزائريين ماذا بكم، بالك انا مانيش نشوف، بالك انا يعني راني كي شغل راني طايع عليهم، بالك انا راني ندافع غير على بلادي. ماذا بكم كاش حاجة راكم شايفينها نتوما عندهم شابه قولوها لنا في التعليقات، نورونا خوتي. À part مملكة تاع 12 قرن هذه نعرفها، قولوا لنا كاش حاجة عندهم زيادة اللي يعني باش حنا يعني كان غيروا منهم وكان حسدوهم. ما شاركين معاهم حتى شي حاجة. ما بيننا وبين الجزائر غير الخير والاحسان. غير الخير والاحسان، حنا بلادنا وهما بلادهم، ما شاركين معاهم حتى شي حاجه. كان حتى واللي حاجة. علاش كيدعموا بوليزاريو؟ غير هذا الشيء نتاع الحسد. ها. Bon خوتي باش نوضح لكم، تعرفوا العقلية كي دايرين، خاصة الناس اللي ما تعرفناش. انا مانيش نضحك على السيد، c'est-à-dire الشخص تاعه ولا لا، انا راني نضحك يعني على الافكار تاعهم، على التخمام تاعهم. انا هذا هو اللي يضحكني. كاين غيره منهم كيغيروا منا وكيحسدونا، احنا عندنا ملك وش نشوفوا، لا حول. عبالك والله ما قديت لهم هادو قسما بالله. غنزيدو نشوفوا les Marocains، وراه كان عندنا واحد المتابع متابع قديم اللي نحيو على كل حال، مداري تبعنا في مواقع التواصل الاجتماعي، لقمان اللي نحيو على كل حال، ويعرف المنطقة جيدا هذه اللي غرقت. قال لك كاين واحد المنطقة المروكي d'origine ما يطلع لهاش، وقال لك هذه ربي تاني دارها لهم يعني بالعاني، كي شغل ربي خسف هذيك البلاصة بغى يغرقها، parce que يا خوتي يغرسوا فيها تما، كاين عندهم الفلاحة غير تاع الحشيش، يغرسوا غير الحشيش. ابا هذوك كاع المزرعات المزارع كاع داهم الفيضان، كاع داهم السد، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي من عند ربي خوتي. هاد المنطقة منها راهم يخدموا المخدرات ويدخلوهم منا عبر الحدود الجزائرية، c'est-à-dire أنا مانيش نستشفى في الناس هادو اللي ضروا، parce que الله يسهل عليهم، عندهم ملك تاعهم الله يسهل عليهم. انا نشوفوا غير كيفاش الدولة تاعهم تتعامل، parce que هما كاع العام قابليننا ويقول لك كيحسدونا وكيغيروا منا، بصح الناس اللي راه دايرة المزارع حسبنا الله ونعم الوكيل. وراني نستشفى بكم، جميع واحد عنده مزرعة ويزرع الحشيش وراه راهج بيها، الشباب مهما كان ومن الدرجة الأولى الجزائر، والله لا مليح لك وراني نستشفى فيك خويا. غنشوفوا هنا الناس هادو اسمع. السلام عليكم اخوان، جابونا البارح في الليل نحنا الفيضان السد علينا، جابونا حطونا في المدرسة. هاد الناس مسؤولين، ما عندنا لا شيخ لا مقدم لا مقايد لا والو والو. فينا في هذا ال collège هذا. جاو حطونا البارح مشاو بحالهم، ما جابوا لنا لا غطو لا ماكله لا والو الدراري. او ما جابوا لهم والو مساكين، خلوهم هكاك. كلشي بات من البرد. هاد الجماعات. لا حول ولا قوة الا بالله. شغل لموهم، ما طاوهم لا فراش باش يرقدوا، لا les moyens باش يتغطوا، ما طاوهم كسوة يبدلوها. كي شغل حاشا خلق الله، كي شغل خرفان هكاك ولا ما عارف شا هما. لموهم حطوهم في بلاصة وتصرفوا. الخرفان وكي يجيبوا يلموهم، يعني الماشية يعطوها الماكله، هادو ما عاملوهمش تا معاملة تاع الخير تاع الخروف. لا حول ولا قوة الا بالله. شراه صاري في هذه la Suisse تاع l'Afrique؟ على الشفاره راه اللي جا كيبركوا عليها، ما كيعطيش الناس. راه حشومه هادشي، حطونا البارح وما عطاونا لا ماكله لا غطو ولا حتى شي حاجه. ولا دابا بالبرد، العيالات بالبرد، كاين المراة اللي مسكينه اللي واده ما ترعد. اي يو. راه عايش الملك هادشي. أوه. اه صاحبي يا صاحبي يا صاحبي، كنت جايبها غاية، كنت جايبها غاية، بصح صاحبي دراتها. شو قلت؟ كاين المراة اللي مسكينه اللي واده ما ترعد، راه عايش الملك. وعاش الملك. لا حول ولا قوة إلا بالله رب العالي. هادو معلم، هادو راهم يدوروني هشام هادو. تعطوا سيدنا راه ماشي. مشكلة، أمير المؤمنين راه عايش يا صاحبي، سيدكم راه عايش، كي راه عايش. حشومه، جينا عند الشيخ هاد المقدم قلنا له عاود، قال لك انا اللي عندي دخل هذا الشيء. راه حشومه والله حشومه بالله. با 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 با، كارثة كارثة والله. لا يعيشوا normal. هنا تاني هادو تاني راهم في la merde، هادو تاني راهم في la merde. عندك هم يهدمونهم في ديارهم خي، راك تشوف، هم يهدمونهم في ديارهم ويزيدوا يعيشوا. لقنا اخصائيين هنا يعني يدرسوا لنا هاد الحالات، قسما بالله. عندك تهدام، راك تشوف، راك تشوف تهدام، راهم يهدموا لهم. وكسمع في اش عندك، لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. با با با، كارثة. bon هذه مروكية، تعرف باللي عندهم شعب تاعهم، يعني ماشي شعب هذا رعية، ماشي مقيمينهم قسما بالله. عندهم الأولوية الأجنبي. هذه بغات دير حجز في مطعم في ال Maroc، قال لها complet، عيطت له ولعبتها له قاورية. اسمع الأولى ها. الو، عليكم السلام، لاباس؟ oui لاباس لاله، مرحبا. خويا، واش ممكن ندير réservation اليوم في الليل؟ لا لا لا، سمح لينا، كلشي حاضر. قال لها ما كانش، كلشي complet. اسمع دروك، عيطت له ولعبتها له قاورية، اسمع. oui bonsoir لاله، مرحبا. اسمع. Oui, bonsoir. Est-ce que c'est possible de réserver pour ce soir, s'il vous plaît؟ Pour ce soir؟ Oui, pour ce soir. Vous êtes français madame؟ عندك سقسيها التي هي يعني فرنسية. Oui, je suis française, oui. كي نقولوا لكم باللي الفرنسي والاوروبي يدخل عندكم بالنكوه، مانيش نكذبوا عليكم. ها la preuve، ها la preuve خويا، حتى المطعم في بلادك وما تكحلش عليه، تبغي تريزيرفي والله ما يريزيرفي لك، بصح الفرنسي يريزيرفو له. وهي قالت له غير deux places صغل، قالت له انا فرنسية وباغي ريزيرفي cinq places وخيرت وقت يعني تاع وقت الذروه، وقال لها واه possible. Oui, d'accord. Alors, vous voulez réserver pour combien de personnes؟ Alors, on est cinq personnes. Est-ce que c'est possible؟ Ok, 2 mois. لعبها يفتش غير شوية هكا، هضرت معاها دروك راه لعبها يفتش. D'accord, bah, parfait. Alors, c'est possible de réserver pour 19h, 20h؟ وقت الذروه. 19h, 20h. Oui, c'est possible. Ah, d'accord. Merci. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما يسوى والو الرعية في le Maroc، ما يسوى والو. bon هذا خلو تنبع نديرو عليه فيديو، يعني أمريكا كي كانت كانت داخلة تحت. أنا راه فكروا شوية العياشة. نتحداك تورينا بلي ما كاش طوابير على الحليب في الجزائر. هذا جزائري، قالوا له ورينا الطوابير، وريهم. نوري لك. شوف معايا. راك تشوف طوابير صاحبي. الناس كامل تسنى حبيبي، معليش ما صاي انت au lieu هذا انت في بلاصة ما تشري لتر واحد في le Maroc، حنا نشرو 8 لتر من هذا. ça y est، c'est-à-dire 8 لتر ينقام لك انت لتر في le Maroc. سمعتني؟ سويسرا تاع l'Afrique. هيا ريح. هذا ثاني هذا سعودي يفتخر بالجزائريين، ويعني قال لهم، قال كلام جميل. الجزائر لا تجامل في علاقتها مع الدول، صريحة. c'est vrai. إذا حبت direct. قالت والله أحبك، إذا كرهت قالت والله إني أكرهك. في الوجه نقولوها احنا. وسبق وإن حصل أن شكر الرئيس الجزائري جميع الدول العربية ما عدا دولة واحدة. الجزائر لا تنافق، الجزائر ما عندها الوجه احنا يمين نقولها في لك. الدور، الجزائر يعطيك إياها في صميم الوجه. direct. فلذلك وهذه هي اللي جابتنا المشاكل، وما يبغوناش عليها وما يبغوناش على جالها. بصح حنا فخورين بهذا الشيء، حنا ما نافقوش في الوجه. تا مليح مليح نقول لك مليح، تمشي مليح ماشي مليح، cartes sur table. دائما إن أردت أن تعرف من هو المنافق أو غير المنافق اعتمد أروح على رأي الجزائري. ارواح عند، قال لك اسمع، قال لك اعتمد على الراي الجزائري. الجزائري يعطيك إياها صريحة بدون أي مجاملة. direct، ما كانش هنيئا زعقة. لنا بهذا الشعب الجزائري العظيم، هنيئا لنا بأن هذا الشعب عربي ومسلم، ونتمنى الحمد لله يا ليت جيراننا كلهم جزائر. ولكن للاسف. bon، شوفوا هذا البرميل عندك تاني كارثه. قال لك تيندوف خارج اطار اتفاقية 1972 وفضيحه تدشين المشروع غار. ما فهمنا، افهموا رواحكم. دشناه ما دشناش، ذكاء اصطناعي، ما ناش نخرجوا الحديد. فهمونا بالكريم، والله ما فهمناكم، ما بين ولا مالكم. pourtant هذا يقال غير بالاسم جزائري، بصح انا نأكد لكم باللي ما عندهش علاقة مع الجزائر وما عندهش ولاء للجزائر، وهذا يعني أكبر خائن للوطن، parce que يضرب الشيتة الذهبية ل Marocains واخويا الجزائري. bon، ما عارف راه باقي لنا، راه باقي لنا هنا. bon، رحمة الله على سيف الإسلام القذافي. هناك أخبار يعني أمس راجت باللي توفى مقتول أو مغدور، ربي يرحمه على كل حال. bon، كان هذا هو الفيديو، ما عليا غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم، والى فيديو قادم. تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم.